عسلامة الناس الكل. مرحبا فيكم. إن شاء الله نبداو بفوار السنتيز باش نصلحو هذا. عزيز سكر كاميرا، أيمن كيف جي. باهي هذا دوفوار، هو دوفوار عامليو بون ما تخلطتش باش نعطيكم منه باش نصلحوه. دو فاسون نبعثلكم بي دي اف باش نجمو نصلحوه او موان نصلحو بارتي نتاع البلان امبلوا والبارسيال وسورتو كو كومبلي. باهي باش نبداو بالاكزرسيس الاول. اللي هو sur 5 sur 2 sur 3 points اللي يحكي على les coûts partiels. Donc, exercice numéro 1, 3 points, étude de la rentabilité actuelle en 2019. باهي منعرفش الساعة الصوت سي بون ولا هاو كتنجمو تكتبو على الديسكسيون. كان فما مشكلة قولولي. باهي لا حال الميكرو وين عليه. سينو اعمل ريجواندر ريفيو بالروتر والمرة خاطر تدخل. الدوفوار هذاك ما عندكمش، قلت لكم هذا دوفواري نتاعي نتاع منيور. اللي عندكم هما دوفوارات كوريجي، كان الاخراني اللي بدينا فيه نتاو نكمل لكم بقيتو ما صلحناهاش نتاع الكو بارسيال والبلان امبلوا. وهذا دوفوار اخر، والدوفوار اللي عطيته لكم اخر مره زاده باش تصلحوه ان شاء الله السيونس الجايه. Bon, donc on a étude de la rentabilité actuelle en 2019. Donc au partiel تحسب résultat actuel ومن بعد يعطيني نحسبوا résultat prévisionnel. Donc vu la faible rentabilité de produits joués en silicone par rapport aux entreprises concurrentes, 20%, l'entreprise avec un taux de rentabilité. L'entreprise d'abord veut pousser l'analyse en termes de variabilité des coûts pour l'exercice 2019. Travail à faire, présenter le tableau de résultats différentiels pour ce produit, sachant que la production annuelle 24 000 unités, هذه الكونتيتي اللي عندنا annuelle ديما نخدم التابلو نتاع عام كامل chiffre d'affaires annuel و quantité annuelle الكل. coût de revient unitaire، هذه unitaire نتاع قطعة برك 184 bien sûr باش نضربو من بعد في الكونتيتي باش نلقاو الكو فاريابل الكو دو ريفيان جلوبال. ولنا نردو بالنا قال الكو دو ريفيان، واحنا نعرف الكو دو ريفيان في الكو بارسيال فيه الكو فاريابل والكو فيكس، معناها هذاك فيه بارتي فاريابل وفيه بارتي فيكس. بعد يلزم نقسمو، يلزم نحيو فاريابل يونيتير وحده والكو فيكس وحده. Les charges fixes annuelles هذوما les charges fixes globales sont de 336 000. هذايا l'annuel نتاع l'année كاملة نتاع l'activité كاملة. ولو بري دو فونت يونيتير اللي هو 200 دينار نجم نخرج منه الشيفر دافير. دونك عندنا تابلو دو ريزولتا ديفيرونسيال اللي هو موجود في الباج لي زانكس. دونك باش ناخدو الانكس
تابلو تنجمو تصوروا على رواحكم تابلو نتاع ريزولتا ديفيرونسيال اللي هو هذا موجود في l'annexe. Donc on va présenter le tableau. ولا لا هو ما قالش annexe هو قال présenter le tableau. Donc احنا باش نصوروا التابلو وحدنا ما فماش annexe باش نخدموا فيه le tableau de résultats différentiels. Donc tableau de résultats différentiels باش نصوروه احنا. Bon. وورد تبلانتا باش نعاود نحل مرة أخرى. دونك باش نصورو التابلو نتاع الريزولتا ديفيرونسيال نصورو فوق احنا مش مشكل. دونك هادوما لي دوني et on va présenter le tableau de résultats différentiels. باش نصوروه هوني. Alors شنو عندنا؟ عندنا السعر montant، عندنا زاد البورسنتاج، بلي تحاولوا تجيو يعني الناس الكل تدخل فرد وقت. توا مازلت نقلب في العباد وما نجمتش نركز على اللي نخدمو فيه. دونك نبداو بالشيفر دافير اللي هو الكونتيتي فوا بري دو فونت. دونك عندنا الكونتيتي كيما كنا نراو فوق شوية اللي هي 24000 فوا 200 تعطينا 4,800,000 دينار. هذايا يمثل 100% كما نعرفو. الكو فاريابل لنا عندنا خدمة. الكو فاريابل هو الكو دو روفيان مون كو فيكس. نجي باش ناخدو الكو دو روفيان هذايا كيما قلت نحكي هو فيه بارتي فيكس و بارتي فاريابل. هذاك كو دو روفيان هو كو فاريابل بلس كو فيكس. دونك باش نلقى كو فاريابل نعمل كو دو روفيان موان كو فيكس. سيتادير عندنا الكو دو روفيان هو 184 ونضربها في الكونتيتي اللي هي 24000 واللي نلقاوه باش نحي منه كو فيكس اللي هما 336,000 باش نلقاو الكو فاريابل. دونك كو فاريابل تعطينا 4,080,000 ونحسبو بورسنتاج نتاعو. ما فما في حتى باج هذايا بعثتلكم البارح. الناس الكل ما عندهمش دوفوار هذايا قلتلكم
كل ما عندكمش بعثت لكم منه البارح PDF وبعثت لكم تصاور باش نصلحوه، ما عندكمش منه. دونك نورمالمون كي نبعث لكم حاجة PDF ولا تخرجوها فلاش USB تهزوها لأقرب مكتبة تخرجوها تخدموا فيها. باهي دونك عملنا الكو فاريابل هو كو دو روفيان مون كو فيكس. البورسونتاج نتاعو باش يجينا 85%، قسمناه على بعد باش نحسبو الام سي في اللي هو شيفر دافير موان كو فاريابل، دونك يعطينا 720000. هذايا المارج اللي باش نغطيو بها الكو فيكس 15%. نحيو من بعد الكو فيكس اللي هي دوني في ليكزرسيس 336. بيان سور ما عندهاش بورسونتاج. باش نلقاو في الاخر ريزولتا ديكسبلوتاسيون ولا ريزولتا ديفيرونسييل اللي يجينا 384000 دينار. البورسونتاج نتاعها يجينا 8%، قسمنا على شيفر دافير. هذايا التابلو دو ريبارتيسيون دو شارج انديريكت. باهي من بعد باش نجيو لنا الكيستيون الثانية اللي هي قال نعطو شوية في الكيستيون. Alors, la deuxième question, c'est déterminer le seuil de rentabilité en valeur et en quantité, date du point mort et la marge de sécurité. L'entreprise ferme ses portes en décembre et janvier de chaque année. Alors, لنا شهرين كونجي معناتها l'entreprise تخدم كان في 10 mois كهو اللي هما جانفي وديسمبر. باش نحسبوا بيه من بعد في النكس 1. دونك باش نمشيو للنكس 1 اللي هو نجمو تصوروه. جوست انا باش ناخدو التابلو هذا باش نتابعو بيه. باش نحسبو بيه لي زانديكاتور اللي نعملو بيهم ديسيزيون نتاعنا. دونك عندنا l'annexe, voilà l'annexe. Et on va calculer ensemble le seuil de rentabilité en valeur. Seuil de rentabilité en valeur وكيما قلنا ديما تحطوا الفورمول شيفري معناها العملية كيفاش حطيناها. دونك اللي هي كو فيكس في الشيفر دافير سور ام سي في. فورمول شيفري هذيك ما تكتبوهاش، تكتبوا فورمول شيفري اللي هي دونك عندنا كو فيكس 336 من l'exercice fois le chiffre d'affaires 4 800 000 ونقسم الكل sur la marge sur coût variable اللي هي 720 000 باش نلقاو السو دو رونتابيليتي ولا الشيفر دافير كريتيك اللي هو الشيفر دافير لازمنا نعملوه باش نوليو رونتابل. دونك تعطينا 2,240,000 دينار. ناخذ فورموليتنا بالنسبة للسو دو les indicateurs partiels. Ceux de rentabilité en quantité, donc, madame dit en valeur, ou on dit le prix, ceux de rentabilité en valeur à le prix de vente. Ceux de rentabilité en quantité, la quantité correspondante, l'entreprise doit être rentable. Donc, prix de vente pour l'exercice, c'est 200 dinars. Donc, il y a 11,200. Oui. 11,200 unités. Et le seuil de rentabilité en quantité. B. Regardez au point mort.
والدات نتاعها date de réalisation date نتاع البوان مور. البوان مور هي الدوري اللي نلقاوها الأول ومن بعد الدات نحسبوها احنا اللي هي الفورمولا نتاعها SRV seuil de rentabilité fois nombre de mois d'activité كاين لنا 10 خاطر عندها كونجي بشهرين ونقسمو على الشيفر دافير. الفورمول شيفري تعطيني 2,240,000 اللي عندنا نضربوها فوا 10 ونقسمو على الشيفر دافير اللي هو موجود في التابلو 4,800,000. هذايا البوان. باهي بالنسبة للبوان فما اون تكنيك سبيسيال وخاطر باش نحولو الفاصل الأيامات جور. دونك نلقاوها 4,666 في الكالكول نعمل نجي نكتب الساعة سوا 4 موا نعملو موان 4 يقعد لنا الفاصل 0,666 نضربو فوا 30 تعطينا 20 jours. Donc après 4 mois et 20 jours l'entreprise sera rentable. هذا point mort. الدات نتاعو point mort. Donc كيفاش نحسبو الدات à partir de quel jour باش نبدا نحسب. ما ننساوش لازمنا نذكروا اللي l'entreprise عندها دو كونجي. عندها كونجي في ديسمبر وكونجي في جانفيي. معناها جانفيي ما يخدموش. Donc à partir من 1er février باش نبدا نحسب على خاطر جانفي كونجي. Le 1er janvier ونزيدوها 4 mois et 20 jours. Donc هذا باش تولينا le premier ونزيدوها 20 donc ce sera le 21. février اللي هو 2 ونزيدوه 4 mois 2 plus 4 ça fait 6 21 6 2019. Donc l'entreprise commence la rentabilité نتاعها تبدا à partir من le 20 ou le 21 juin. Les deux propositions sont acceptées. اللي قاس عنده صوت راهو عنده مشكلة في الكونيكسيون تاعو. نورمالمون سافا الصوت. دونك هذه بوان مور. دونك بدينا من فيفري على خاطر جانفي كونجي زدنا 20 يوم وزدنا فيفري اللي هو لو 2 زدناها 14 ولا لو 6 دونك لو 26 ولا 21 6. La marge de sécurité اللي هي chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité en valeur. Donc chiffre d'affaires اللي عندنا هو 4,800,000 moins seuil de rentabilité لقيناه voilà هو 2,240,000. Donc l'entreprise عندها marge نتاع sécurité تجينا 2,560,000. يقول لي commenter يقولوا راهي positif. L'entreprise se trouve dans la zone de bénéfice. هذا بالنسبة les indicateurs اللي عندي. جي هنا راهي مشكلة عندك انت مش عندي انا. راه شوف عندك انت تبقاش فما كونيكسيون نزلت على حاجة نثبت روحك. باهي البارتي الثانية توا اللي هي بارتي بريفيزيونيل. نورمالمون عندنا في العام اللي بعده ولا في الشهر اللي بعده في العام اللي بعده فما حاجات تتبدل. étude prévisionnelle pour 2020. Alors l'entreprise prévoit les ajustements suivants pour 2020 بعد ما كنا في 2019. أول حاجة augmentation de la quantité produite de 20%. donc quantité القديمة اللي هي كانت 24,000 باش تنزيد 20%. diminution du prix de vente de 5%. le prix اللي كان 200 دينار باش نقصوا منه 5% معناها باش نضربوا فوا. دونك كي نقصوا 5% لونتربريز باش تخلص كان 95%. دونك فوا 0,95 نضربوا البري القديم.
هذا باش نزيد 20%. دونك باش نضربو فوا 1,2. دونك هذايا les changements اللي باش يصيرو. مازال acquisition d'une nouvelle machine هذايا parmi les conséquences نتاعها فما l'amortissement اللي هو charge annuel fixe. كيفاش نحسبوها l'amortissement هذا اللي باش نزيد على لي charge fixe القدم. دونك l'amortissement يتحسب هو V0 sur V0 c'est quoi? C'est l'amortissement, c'est la valeur d'origine de la machine mais en hors taxe. Donc فما انتوما جماعة الترويزيام ما قراوش هذه. l'amortissement هو valeur d'origine نتاع الماشين hors taxe ونقسموها على valeur سامحني على durée de vie. durée de vie اللي هي n. donc V0 sur n valeur d'origine hors taxe. وكي نقرا لنا acquisition d'une nouvelle machine a un coût TTC. donc TTC معناها راهو فيه TVA. باش نحي TVA يلزم هذيك نقسموها على 1,19. donc باش تلقى الهور تاكس valeur d'origine de la machine hors taxe V0 hors taxe égale نحيو TVA. donc نقسم 71,400 sur 1,19. ديما نخدم hors taxe على خاطر l'entreprise التاكس مش هي باش تتحملها. donc تعطينا 60,000 normalement. donc égale 60,000 dinars. هذه valeur de la machine amortissable sur 5 ans. donc باش نلقى charge annuelle اللي هي fixe. donc باش نقسم 60,000 sur la durée de vie اللي هي 5 ans. donc باش نلقاو l'amortissement اللي باش يزيد مع les autres charges fixes. cet investissement à part اللي هو زادنا في charge fixe aura comme effet la diminution du taux de coût variable TCV de 5 points. تو هذا حسبناه احنا قبيل. تو هذا نتذكروا اللي هو 85%. دونك باش ينقص 5 بوان باش يولي لنا 80% كهو. Donc, déterminer le taux de rentabilité prévisionnel ainsi que la marge de sécurité prévisionnelle et dire si l'entreprise peut opter pour cette nouvelle politique. احنا التو دو رونتابيليتي شي يلزم يكون باش نقبلوا البروجي باش نقبلوا الانفستيسمون. يلزم التو دو رونتابيليتي يلزم يطلع يلزم ينزيد كيف المارج دو سيكوريتي يلزمها تطلع. دونك احنا في ناخذوا لانكس 1 بيس باش نحسبوا فيه هذوما. نمشيو لانكس 1 بيس على اخر الواحد فوالا اللي فيه كالكول بريليمينير الكل. دونك باش نبداو من الاول باش نحسبوا الكونتيتي اللي عندنا اللي هي قلنا نزادت 20%. الكونتيتي القديمه كانت 24,000. دونك 24,000 باش نزيدوها 20% باش نضربوها فوا 1,2. دونك تولي كونتيتي اللي عندنا 28,800 unité. هذه الكونتيتي جديده. لو بري دو فونت قال اللي هو كان 200 دينار قال باش ينقص ب 5%. يعني لونتربريز باش تخلص 95%. دونك 200 fois 0,95 تعطينا 190 دينار. دونك البري باش يولي لنا 190. ودونك نجم نطلع الشيفر دافير بويسكو عندي كونتيتي جديده وعندي البري جديد نضربهم في بعضهم. الشيفر دافير ديما هو الكونتيتي في البري. دونك باش نضربو 28,800 نضربوها فوا 190 تعطينا شيفر دافير يجينا يولي 5,472,000 دينار. باهي et taux de marge توا TNCV. هو الانفستيسمون كنا نقراو توا قال الانفستيسمون باش بدل لي في تو نزيدو نثبتو تو. قال
Et cet investissement aura comme effet la diminution du taux de coût variable TCV de 5 points. Donc, le taux de coût variable باش ينقص ب 5 points. التو نتاع المارج شنو باش يصير؟ باش يزيد ب 5 بوان، خاطرهم عكس بعضهم. دونك كي واحد ينقص الاخر باش يزيد. دونك انا باش نحسب التو دو مارج، ناخذ المارج القديمه تو القديم ونزيدو 5 بوان، خاطر الكو فاريابل باش ينقص ب 5 بوان. تو دو مارج قد كاين؟ فوالا المارج كاين 15%، دونك باش نزيد 5% يولي 20%. دونك ولا نجم نحسب انا 85% باش ينقص 5% باش يولي 80، دونك هذا باش يولي 20. دونك قلنا كيف الكو فاريابل التو نتاعو ينقص، المارج التو نتاعو ينزيد، دونك باش يولي 20%. دونك 15 بلس 5، دونك التو دو مارج سور الكو فاريابل اللي هو 15% plus 5% égale 20%. L'amortissement توا كيما كنا نحكيو اللي هو valeur d'origine sur n. دونك باش نشوفو ال n v0 كيما قلنا v0 sur n. v0 لقينا 60 مليون، نحينا TVA نقسمو على 5 سنين، دونك عندنا amortissement charge annuel de 12000 دينار. alors les coûts fixes ينزيدو ب 12000 دينار اللي هما لي كو فيكس كانوا كيما قلنا 336. كو فيكس ينزيدو بالامورتيسمون، ينزيدو بالبوبليسيتي، ينزيدو باللويي الكري، لويي انويل زادا كي يعطيني متاع شهر مثلا نضربو فوا 12. دونك ينزيد بشنو اخر بالاسيورونس مثلا. دونك هذوما لي شارج فيكس المعروفين، l'amortissement, البوبليسيتي، اللويي، هذوما دي شارج فيكس دونك ينزيدو من عام لعام. دونك 336 باش نقسموها بلوتو باش نزيدوها ال 12000 نتاع الامورتيسمون جديد، دونك يولي عندي امورتيسمون 348000 دينار. باهي الريزولتا بريفيزيونيل توا نعرفو الريزولتا هو MCV moins coût fixe، MCV global. Donc résultat égal MCV ou le marge sur coût variable MCV moins les coûts fixes. Donc l'MCV اللي عندي كيف نلقاوها l'MCV tout simplement هي chiffre d'affaires fois taux de marge sur coût variable. نلقاو l'MCV ونحيو منه الكو فيكس. عطينا شيفر دافير كيما كنا نراو هو هذا 5 مليارات و472 ألف، باش نضربوها في التو اللي هي هذا 20% يعني فوا 0.2. هذا نلقاو شيفر دافير ونحيو منه الكو فيكس اللي عندنا اللي هي ولات كيما قلنا 348. دونك باش نشوفو الريزولتا ابري انفستيسمون هذايا غادي ولات، واسكو لونتربريز يساعدها تعمل انفستيسمون هذايا او نو. دونك تو كالكول فيه نلقاو 746 دينار. وباش نشوف لونتربريز يساعدها ولا قال لي dire si l'entreprise peut opter pour cette nouvelle politique ou non. ساعة مازال عندي taux de rentabilité والمارج de sécurité باش نحسبوهم، نعطو شوية لوتا. دونك الريزولتا هذيك عندي، اما انا باش نحكم بالتو والمارج اللي قال عليهم لازم يطلع. دونك تو دو رونتابيليتي نعرفوها الفورمولا نتاعها هي الريزولتا على الشيفر دافير. دونك الريزولتا
sur chiffre d'affaires fois 100. Le résultat اللي عندنا توا كنا نشوف فيها 746 وباش نقسموها على الشيفر دافير اللي هو زاد عندنا اللي هو 5,472 ونضربو fois 100 نلقاو البورسنتاج نتاع التو دو رونتابيليتي اللي هو يجينا ديما ناخدو دو شيفر ابري لا فيرغول بالنسبة للبورسنتاج 13,64. دونك لو تو دو رونتابيليتي ولا 13,64 اللي كان نتذكر قبيله كان 8%. دونك هذه حاجة باهية. الريزولتا اوغمونتي ملي كان 300 ولات 700. pourcentage de taux de rentabilité طلع من 8 ل 13%. دونك سي بون. نزيد نكمل نثبت في المارج دو سيكوريتي. الفورمولا نتاعها هي chiffre d'affaires moins seuil de rentabilité en valeur. ويلزمني هوني نحسب السeuil de rentabilité en valeur. Donc seuil de rentabilité en valeur نجم نحسبوه بالفورمولا حتى الأخرى اللي هو كو فيكس على التو دو مارج سور كو فاريابل باسكو عندي دو فورمول. الكو فيكس حاسبينها احنا هذيا 348 باش نقسمها على الشيف على التو دو مارج 0,2 نلقاو سو دو رونتابيليتي مليار و740. لونتربريز تولي رونتابل ابارتير من مليار و740 وقبل كانت تولي رونتابل ابارتير من 2 مليارات و240. دونك حاجه باهيه. السو دو رونتابيليتي كي ينقص وين خير وامار كي تنقص وين خير. المارج دو سيكوريتي كي تنزاد وين خير هي والريزولتا. دونك الريزولتا والمارج ينزادوا احسن. لو بوان مور والسو دو رونتابيليتي ينقصوا احسن خير لونتربريز. دونك لقينا السو دو رونتابيليتي. نرجع نحسب الشيفر المارج دو سيكوريتي قداش ولات عندي مارج. دونك الشيفر دافير اللي عندنا نتاع قبيله 5 مليارات باش نحي منه مليار و740 باش نلقاو 3 مليارات و732 مليون. هذا المارج بوزيتيف دون لا زون دو بينيفيس نكومباري بالقديم. فوالا دونك طلع المارج كان عندنا 2,560 مارج ولات 3 مليارات و700. دونك سي بون. ديسيزيون لونتربريز لازمها تقبل الانفستيسمون هذا. سي انفستيسمون اللي باش يطلعنا في الرونتابيليتي نتاع لونتربريز. دونك نقولو l'entreprise voilà, on doit retenir voilà, on doit choisir voilà, on doit réaliser cet investissement. Il faut justifier car la rentabilité va augmenter. Entre parenthèses, montant et taux de rentabilité et augmenter la marge de sécurité, donc diminuer le risque. Augmenter la marge de sécurité. Bien sûr, نستحسن جوستيفي نكتب له الأرقام هذه أكبر من الأخرى قارن بهم بالأرقام. Ça c'est le premier exercice concernant les coûts partiels. باش نتعداو le deuxième partie. Donc on a l'exercice الثاني هو exercice qui concerne le modèle de Wilson. Donc on va pas faire, on va sauter cet exercice. Voilà, la partie du graphique. ان شاء الله المره الجايه نعطيكم كوبي من الدوفوار تتبعوها تعاودوا تخدموها حتى. On va passer à la deuxième partie, calcul des coûts. Alors, l'entreprise Senorita est une société industrielle spécialisée dans la confection des outils de jardinage.
vous êtes actuellement, vous êtes nouvellement recruté dans l'entreprise, vous êtes chargé de traiter les dossiers suivants. Alors, le premier exercice, le premier dossier, كما تعرفوا les dossiers الأكثرية مربوطين ببعضهم، تنجم تستحق معناها من الدوسي الأول des exercices, des données تاعهم الدوسي اللي قبل كيما تنجم ما تستحقش. أما l'essentiel راهم ينجموا يكونوا مربوطين ببعضهم. Donc, le choix des quantités à fabriquer, plein emploi. Alors, la production de deux types d'outils T1 et T2 nécessite le traitement des matières premières, fer et inox, dans l'atelier usinage, puis le montage des composants T1 et T2 dans l'atelier montage. Le service technique vous fournit le programme de fabrication de T1 et T2 dans le tableau suivant. Donc, le tableau, dans le programme de production, ça représente le temps des heures machine ou des heures main-d'œuvre dans les deux ateliers pour chaque produit. Donc, nous avons les ateliers en cours. On a les ateliers en cours. Donc, نمشيو من فوق وحنا هابطين. كاين جاو les ateliers على جنب. Donc, نبداو على جنب وحنا ماشيين. Donc, là, nous avons donc, une lecture qui est verticale. Alors, pour le premier atelier usinage, qui est exprimé en des heures machines, des heures des machines, pour le premier produit T1, donc il nécessite 24 minutes. Donc on va le transformer maximum sur 60. Donc 24 minutes, platine 0,6, 0,4. Donc ديما نحولوا en heure, نقسموا sur 60, 0,4. الثانية زائد تولي 0,15, 0,25. Neuf minutes, ça nous donne 0,15 et 12 minutes, c'est 0,2 heures. Alors, demain, les heures consacrées à la production de chaque unité de T1 et T2 avec une capacité maximale dans chaque atelier. Pour le premier atelier, 4450, pour le deuxième, 2200 heures. Alors, premièrement, partie A, l'entreprise décide de travailler en plein emploi, c'est-à-dire qu'elle va travailler avec sa capacité maximale pour maximiser ses ventes et sa marge bénéficiaire. La marge bénéficiaire unitaire est 1 dinar 800 pour T1 et inconnu pour T2. Donc, les marges bénéficiaires, c'est pour calculer le résultat global ou bien la marge globale en situation de plein emploi qu'on appelle fonction objectivée. On va tout d'abord exprimer sous forme d'une équation les contraintes de l'entreprise. Les contraintes. كما يقولش les contraintes يقول لك plein emploi لازم نبدا les contraintes. Alors, les contraintes dans l'atelier usinage. Alors, nous avons, je n'arrive verticalement كما قلنا 0,4 T1 plus 0,25 T2 inférieur ou égal à la capacité maximale 4450 heures. Pour le deuxième atelier, il y a l'atelier montage. Donc nous avons 0,15 T1 plus 0,2 T2 inférieur à 2200 heures. Donc les contraintes وحدهم ديما بالinférieur ou égal. Deuxièmement, on va calculer les quantités optimales mensuelles, c'est-à-dire on va travailler en situation de plein emploi. Pour le plein emploi, les inéquations, je veux dire des équations. Donc, نبدأ aussi un photo égal
Et on va commencer la résolution de ce système. Donc, qu'est-ce que je remarque? Nous avons 0,4 ou 0,15. دونك نجمو نضربهم في بعضهم، نجمو نقسمهم على بعضهم باش نطلعو ان نومبر كومان نضربو فيه اللي قسمنا عليها. دونك لنا انا في كوريكسيون عندي ضربناهم في بعضهم. دونك الاولى باش تولي لنا سيتادير الاولى باش نضربوها فوا 0,15 نضربوها في الثانية فوا 0,15 والثانية نضربوها فوا 0,4. باهي دونك السيستم اللي عندنا شو يولي الوغ 0,4 كيف نضربوها في 0,15 تولي لنا 0,06. 0,25 تولي 0,375 ياخذ الارقام الكل و 4450 تولي لنا 667,5. الثانية كيف كيف 0,15 كي نضربوه في 0,4 تولي لي كيما الأولى 0,06 بهذيك الحاج تيبي. ومن بعد 0,2 باش نضربوه في 0,4 تولي لي 0,08 إيكال 2900 هذيك فوا 0,4 تعطينا 880. هذا السيستم اللي عندنا وباش نضربو توا باش نطرحوهم توا من بعضهم. دونك عندنا لينيا 1 ligne 1 ligne 2 et on va faire ligne 2 moins 1 خاطر 2 أكبر الريزلتا نتاعها ligne 2 moins ligne 1. دونك باش نطرحو من بعضهم. دونك 0,6t moins 0,06t ça fait 0. 0,08 moins 0,03775 T2, donc ça nous donne 0,0425 T2 égale نطرح توا 880 moins 667 تعطينا 212,5. donc هذايا T2. نجم كل شيء كما قلت نجم تقسم 0,15 على 0,4 0,4 على 0,15. Il y a plusieurs méthodes pour la résolution. Donc ainsi T2 donc T2 égale 212 sur 0,045 425 تعطينا 5000 unités. Donc, ça c'est pour le deuxième produit. Puis نمشيو نعوضو توا ناخدو أي équation. ناخدو la première équation par exemple باش نعوض فيها 5000 لقيناها نتاع T2. donc قلنا هي هذايا T2 لقيناها 5000. donc باش نجي نضرب في عوض T2 باش نضرب فوا 5000 نخلي الريزلتا هكاكا. donc الريزلتا تولي لي نعاودو ليكواسيون هي نفسها 0,04 T1 plus 0,25 fois 5000 تعطيني 1250. voilà. donc T1 égale 4450. نجيب هاك 1250 من هوني من بعد باش نقسم على 0,4. donc باش نلقاو une quantité نتاع T1 et donc T1 égale 8000 unités. donc هذه quantité اللي عندنا optimale
qui نخدموا بالcapacité maximale. Donc T1 étoile égale 8000. Donc T1 étoile 8000, T2 étoile 5000. Ça, c'est la quantité optimale à produire en situation du plein emploi. B. Troisième question, on va voir, sachant que la valeur de la fonction Z, objectif Z, elle est le résultat du plein emploi, اللي هي Z تحسب المارج بينيفيسير 1 خاطر لنا عطاني مارج بينيفيسير ما عطانيش المارج سور كو فاريابل باش نحسب الفورمولا الثاني. Donc marge bénéficiaire 1 fois la quantité 1 qui est 1000 plus la marge bénéficiaire 2 qui est inconnue fois la quantité finie qui est 5000 égale Z qui est 24400. C'est-à-dire l'entreprise qui fait le plein emploi au TASNA 8000 ou 5000 باش تربح 24400. Déterminer la marge bénéficiaire de T2. C'est simple, donc باش نعوضوا بالفورمولا نتاع Z. Z اللي هي الفورمولا نتاعها marge bénéficiaire 1 Z égale marge bénéficiaire 1 fois quantité 1 plus marge bénéficiaire 2 fois quantité 2. Et je vais remplacer donc marge bénéficiaire 1 qui m'a قلنا الفوق اللي هي 1 dinar 800. Donc, de parenthèse, 1 dinar 800 fois une quantité 1 اللي هي 8000 اللي هي 8000 ونزيد معاها المارج 2 اللي هي باش نسميوها اكس انكونو ولا خليها مارج بينيفيسير 2 fois la quantité 2 اللي هي 5000. Et l'école, ça donne un résultat de 24400. Donc, باش نحسبوا هذا قد باش تجينا l'équation هذه باش نبدا نحسب شوية بشوية. Donc هذايا 1000 1 dinar 800 fois 8000 تعطينا 24400. Comment plus marge bénéficiaire fois 5000 égale 24. Donc marge bénéficiaire 2 égale 24400. Je نجيب لك non, 24400 14400 c'est ça. Donc égale 24400 moins 14400. بعد نقسمو هذه 10000 ونقسمو sur 5000 باش تعطينا 2 dinars égale 2 dinars. Donc la marge bénéficiaire du produit 2 اللي هي 2 dinars. لا معناش الام سي في ما حكاش على المارج الكل ما عطانيش ام سي في عطانا مارج بينيفيسير. دونك فما دو فورمول جات عندنا فورمولا نتاع الام سي في خدمنا الفورمولا نتاع الام سي في اللي هي ام سي في 1 بلس ام سي في 2 مون كو فيكس. لنا ما عطانيش عطانا كان الكونتيتي عطانا كان المارج بينيفيسير. دونك خدمنا بالفورمول القديمه اللي نعرفوها نتاع المارج بينيفيسير. Donc هذا بالنسبة لنا le plan emploi B. Deuxième partie B, l'entreprise voit la demande augmenter. Donc pour la demande, on a la demande de marché. Donc là, on a un investissement. Elle envisage alors d'augmenter sa capacité de production mensuelle à 9000 T1 اللي كان 8000 باش نزيدو 1000 أخرى تولي 9000 ou 1000 زائد le T2 باش تولي 6000. Et on y a recours aux deux solutions suivantes. B.
solution الأولى هي l'acquisition de nouvelles machines dans l'atelier usinage. L'atelier l'eau, c'est un investissement de capacité باش نطلع في الكاباسيتي في الكاباسيتي ماكسيمال باش نطلعوا فيها باش نوليو نصنعوا أكثر. وزاده في الاتولي الاخر on va réaliser des heures supplémentaires. الاخر مش باش نشريو ماكينات باش نعملوا شويه زايد. Déterminer le nombre de machines à acquérir, sachant qu'une machine assure 162,5 heures de travail par mois dans l'atelier usine. لأن شنو باش نعمل؟ باش نشوفوا قداش لازمنا من ماكينة واحنا وكل ماكينة قال لي تخدم 162,5 في الشهر. دونك أول حاجة باش نشوف قداه من ساعة قداه من unité باش نزيدو. دونك 1000 منا و 1000 منا. دونك باش نلقى كاباسيتي لازمني نحسب الكاباسيتي سوبليمونتير اللي باش تنزيد باش نعرف السوايع قداش لازمني نزيد ونقسمها مع بعض على 162,5 باش نعرف قدام الماكينة. والكاباسيتي سوبليمونتير كيفاش نحسبوها؟ عندنا دو ميثود. يا اما نجي نحسب الكاباسيتي نيسيسير للكونتيتي جديدة اللي نقولوا احنا نعوضوا في السيستم بالكونتيتي جديدة باش نلقى كاباسيتي نيسيسير يعني قداش لازمني وقت باش نصنع هذوما. وكي نلقى قداش لازمني وقت بيان سور باش نلقى اكثر من الكاباسيتي ماكسيمال نجي الكاباسيتي ماكسيمال القديمة ونطرحها منها نلقى الكاباسيتي سوبليمونتير. والا حل اخر نجي نشوف لا كونتيتي سوبليمونتير اللي قلنا 1000 منا و1000 منا وهذيك اللي نعوض بها في السيستم باش نلقى ديريكتومون لا كاباسيتي supplémentaire. Donc on peut faire les deux méthodes. Donc première méthode كما قلنا هي capacité supplémentaire باش نلقاها capacité supplémentaire égale capacité nécessaire ou la capacité prévisionnelle. Capacité nécessaire moins capacité maximale. احنا توا رانا نحكيو على الاتولي لو اوزيناج. باهي نيسيسير. باهي نجيو نحسبو توا كاباسيتي نيسيسير قداش لازمني وقت في الاتولي هذا. دونك باش نعرف قداش لازمني وقت للكونتيتي جديدة جوست نعوض بكونتيتي جديدة في السيستم. نجي لاتولي الاول هذا الاتولي الاول هذايا الوقت نتاعو الاوقات نتاعو ولا الكونترانت نتاعو باش نعوض به. نعرفش ناخذها الكل. دونك اوني توجور دون لاتولي اوزيناج. دونك نجيو لهنا نحسبو في لاتولي اوزيناج. دونك نحى على الكاباسيتي ماكسيمال خاطر انا باش نحسبها وباش نعوض بالكونتيتي اللي قال لي عليها. دونك 0,4 فوا 9000 بلس 0,25 فوا 6000 ونشوفوا قد تجينا هذايا باش نعرف كاباسيتي نيسيسير. هذايا سيدي تعطينا 5100 اور. لازمنا 5100 ساعة باش نخدموهم باش يتخدموا هذوم وهذوم نطرحهم الكاباسيتي القديمة اللي هي كانت 4450 باش نعرف قدام الساعة يلزمني نزيد لي زور سبليمونتير وباش نقسمهم على هذه باش نعرف قدام الماكينة نشري. Donc capacité nécessaire alors est égale 5100 اللي كنلقيناها توا moins 4450 قديمة. دونك تعطينا لازمنا نزيدو 650 ساعة. 650 ساعة باش نقسمها على لي ماشين. دونك نومبر دي ماشين شوف كل ماكينة قداش تخدم ونقسم هذيك على 650 ساعة نقسمها على 1162 ساعة فاصل 5 خاطر كل ماكينة تخدم هكاكا باش نلقى قدام الماكينة. نلقاو 4 ماشين قال 4 ماشين. دونك لازمنا 4 ماكينات جدد باش نجمو نخلطو نصنعو هذوما باش نزيدو 650 ساعة. فوالا هذا بالنسبة للاتولي الأول.
L'atelier الثاني قال لي déterminer le nombre d'heures main-d'œuvre supplémentaires à réaliser. قد من ساعة الزايدة قد من ساعة لازمنا نزيدو في الاتولي الآخر. كيف باش نتعدى الاتولي الآخر باش نعوض بالكونتيتي ونطرحها من الكاباسيتي ماكسيمال. لأن مانيش باش نقسم خاطر قال لي قد من ساعة زايدة ما قاليش قد من خدام لازمني ولا حاجة قال لي قد سوايع زايدين قد سوايع باش نزيدوهم. دونك نمشيو للاتولي الثاني اللي هو المونتاج. نجي لنا للسيستيم نتاع قبيله ناخذ الكونترانت تاع الاتولي مونتاج وباش نعوضوا بالكونتيتي نتاعو ساعه نحيو كاباسيتي ماكسيمال خاطر انا باش نحسبها ونعوض. دونك باش نضربوا فوا 9000 و تي 2 الكونتيتي ولات كيما قلنا 6000 ونحسبوهم قد يجيو. هذوما يجيونا 2550 €. هذوما النيسيسير وباش نطرحهم من الكاباسيتي ماكسيمال. دونك باش نعمل نفس القاعدة باش نلقى السوايع الزايدة في هذا. الوغ احنا لازمنا باش نصنعوهم 2550 ساعة في الاتولي هذا والكاباسيتي ماكسيمال كما كنا نراو هي 2200. دونك قاعدة باش نزيدو على 2200 نلقاو 350 €. 350 ساعة زايدة يلزمنا نزيدوهم باش نخلطو نصنعو لي برودوي هذوك. فوالا هذايا لا بروميير بارتي اللي هي qui concerne le plan emploi. باش نمشيو توا لي coûts complets. Dossier 2, les coûts complets sur 10 points. Alors, la production de deux types d'outils T1 et T2 nécessite le traitement de la matière première fer. La matière première هذيا pour T1 et la matière première inox pour T2. Le montage des composants T1 et T2 se fait dans l'atelier montage. ديجا راهو باش نقيدو راهو باش نسجلو هذايا في معناتها فيديو باش تلقاوه من بعد على الشين يوتيوب. سي بون نجم نتعداو. باهي alors نرجعو dossier 2. Alors, on a deux produits T1 et T2, deux matières fer ou inox, deux ateliers usinage ou montage. Durant le mois de mai, on met à votre disposition les informations suivantes concernant les matières et les produits T1 et T2. Alors, stock au début de mois. Et stock initial. Dans le fer, 600 kg valorisé, manière colonne, 1252. L'inox, 500 kg, 3,1 le kilogramme. T1, le produit de matière première. Et de mon produit fini. T1, 2000 unités valorisées à 5000. Ou T2, manèche néant, ma fameuse stock initial, le produit fini. Stock fin mai, c'est-à-dire le stock final. Manèche stock final, مش manèche, معناتها باش نطلعوا stock final inconnu بالنسبة للفير وإينوكس. Par contre, on a 1500 données ou 1800 le produit fini. Les achats, les entrées, 2500 kg, 1 dinar 800 le kilogramme. Pour l'inox, 2000 kg, 1 dinar 100 le kilogramme. L'achat, bien sûr, quelle est la matière première. Et la consommation. Donc, produit T1, il va consommer 0,300 par unité de fer. On a le fer, on a T1.
معناها لنا كل برودوي فيني يتصنع من ماتير واحدة مش من زوز. كان جا من زوز رانا كتبنا لنا زادة كونسوماسيون يونيتير، وهذه يونيتير بيان سور باش نضربوها من بعد في كونتيتي برودويت اللي هي لا برودكسيون 9000 و 6000. للبرودوي الثاني تي 2 اللي يتصنع من الإينوكس لازمنا 0,4 كيلوغرام بار يونيتي من الإينوكس. عندنا autre fourniture matière première أخرى autre fourniture les accessoires 2 dinars par unité produite. ديما نضربو في quantité produite خاطر هذايا في l'étape de production. Les charges هذوما في l'étape de production. و 1 dinar 800 le T2. La production la quantité اللي باش نخدم بيها في le coût de production هي 9000 و 6000. و les ventes du mois اللي نخدم بيها في التابلو coût de revient في التابلو نتاع الريزولtat. Donc عندنا لنا la quantité inconnue à déterminer à 5 dinars de 100 هذاك le prix de vente. Le prix de vente اللي من بعد نطلع بيه chiffre d'affaires. عندنا زادة بالنسبة للثاني بالنسبة للبرودوي الثاني كيف زادة inconnu les ventes باش نطلعوهم pour les deux produits الكونتيتي نتاعهم. باهي عندنا الفورمول نتاع لي فونت اللي هي السورتي مثل stock initial plus entrée moins stock final, stock initial plus production moins stock final. باهي عندنا temps unitaire de travail dans les ateliers. unitaire هو نفسه نتاع قبيله نفس التابلو اللي خدمنا بيه البلان امبلوا حتى كان نرجعو شويه هو بيدو عطاني الاوقات من قبيله. مثلا في هذا نجمو نستحقو كان ينجم ما يعطينيش الاوقات يقول لي طون مان دوفر نرجع انا للدوسي الاول نستحق منه. دونك هذوكم الاوقات زاده وعطاني تابلو دي شارج انديريكت دي شارج انديريكت اللي هما لي تروا سيكسيون ابروفيزيونمون قايد في الكو داشا l'atelier usinage في الكو والاتولي مونتاج في الكو دو برودكسيون ولنا ما فماش ديستريبيوشن. فما حاجة ناقصة لنا قال لي ناخذ بالك نمشي دونك الكوبي عندي مكتوبة لنا هوريزمون شفتها. دونك هاي ناقصة قال لي الكو une heure de main d'œuvre coûte une heure de main d'œuvre هاي موجودة بالك juste نكتب فيها une heure de main d'œuvre direct coûte 2 dinars 100. هذا التو اورير سوم الساعة بالنسبة لي دو اتوليي 2 دينار 100. دونك هذايا لي دوني عطانا لي شارج ديريكت عطانا الماندوفر زاد اللي هي شارج ديريكت وعطانا les charges indirectes, l'autre tableau. Et on vous demande d'achever le tableau de répartition de charges indirectes, annexe 2, 1,5 points. Donc, je me suis l'annexe 2. اللي فيه أول حاجة مهمة هي nombre des unités d'œuvre اللي ça représente la quantité des charges indirectes. Donc, le total des charges اللي صرفناهم في l'approvisionnement أنا شنو باش نقسموهم؟ باش نقسموهم على les unités d'œuvre. شنو ما هما les unités d'œuvre في l'approvisionnement؟ 10 dinars d'achat de matières premières. Donc, les matières premières, donc باش نجي نحسب 10 dinars d'achat. ولي achats اللي عندي باش نرجع موجودين الفوق كنا توا نقراو فيهم باش نشوفوا شنو هما هذوما لي زاشا اللي شريناها. دونك نطلعو شويه الفوق لي شارج انديريكت فوالا. دونك عندي لي دو ماتيير بروميير اللي هما فير و اينوكس. اي 10 دينار داشا معناها اون فالور معناها لي زاشا اون فالور اما سور 10. دونك لي زاشا اللي عندي اللي هم 2500 كيلوغرام 1 دينار 800. دونك باش نضربوهم في بعضهم باش نلقاو الفالور دي زاشا ومن بعد نقسمو سور 10 للبرودوي الاول وللبرودوي الثاني. دونك كي نقسمو كي نضربو 2500 فوا 1 دينار 800 من بعد نقسموها سور 10
شوفوا قداش تعطينا. دونك نضربوا 2500 في 1 دينار 800 باللي يحسبوا معنا. دونك عملنا 2500 ضربنا فوا 1 دينار 800 وقسمنا الكل sur 10 عطاتنا 450. والثانية نفس الحكاية للينوكس 2000 fois 2 دينار 100 تعطينا 400 وقسمنا sur 10 تعطينا 420. هيدوما زوج باش نجمعهم ونحطهم في النومبر دي زونيتي دافر. هاكا ديجا ما عملناش تابلو في الدفوار هذا، طلب مني جوست نكتبهم اونتر بارونتيز ولا بالوحده بالوحده. باش نحسب الاولى، حسبنا الاولى اللي هي قلنا لقيناها 450 بالنسبه شو اسمه هو الفير، والثانيه بالنسبه للاخر لينوكس 420. دونك هذوكم يجيونا 870 هاك عطاها لنا هو. ومن بعد نقسم هنا التوتال باش نقسمو على 870 هذوما اونيتي باش نلقاو الكو دو لونيتي دوفر اللي هي تجينا 3 دينار 200 على كل 10000 شرينا بها صرفنا 3 دينار 200 دو شارج انديريكت. باهي لاتولي اوزيناج توا لي زور ماشين في لي زاتولي اوزيناج باش نرجع تابلو نتاع لي زور. لي زور اللي عندي باش نرجع كالعادة تابلو نتاع لي زور باش نرجع التابلو الأول. ألوغ لاتولي اوزيناج دونك عندنا 0.4 باش نضربها في الكونتيتي اللي هي كيما كنا نحكيو هاي الكونتيتي اللي هي 9000. دونك 0.4 فوا 9000 قداش تعطينا؟ نحسبو مع بعضنا. 0.4 فوا 9000 دونك 3600 تعطينا. وكيف كيف نمشي نقيدوها ساعة باش مننساوهاش. نجيو لنا نقيدو 3600 نتاع البرودوي الأول في الاتولي اوزيناج. دونك قلنا 3600 ونشوف الوقت نتاع البرودوي الثاني اللي هو البرودوي الثاني اللي هو 0.25 عندنا بوزيناج 0.25 نضربوها في البرودكسيون اللي هي 6000. 0.25 فوا 6000 تعطينا 6000 sur 4 1500. دونك نجيو لنا نقيدو 1500. نورمالمون هاو الكالكول هو اللوطا مليناهش كالكول اللوطا باش حسبناهم مش مشكل. دونك 3600 1500 يعطيونا 5100. ونجي نقسم هنا من بعد 5100 على 5100 تعطينا 1 دينار. باهي l'atelier montage les heures de main d'œuvre نفس البرانسيب باش نمشي ناخو les heures de main d'œuvre اللي هما واحدة 0.15 ونضربوها في 9000 والأخرى 0.2 ونضربوها في 6000. دونك واحدة تعطينا 1350 وواحدة تعطينا 1200. دونك ضربنا الكونتيتي unitaire les heures, nombre des heures unitaires fois la quantité produite. Donc l'eau 1350
1350 والثانية 1200 هكا يجينا 2550 ونقسمو باش تعطينا 0,500. D'accord. باهي باش نمشيو من بعد قال لي présenter le tableau de coût d'achat. نرجعو شوية l'exercice les questions نشوفو الدوسي ديما وين نكمل annex نرجع للسؤال الأسئلة نشوف أنا وين شنو مطلوب مني توا كملنا احنا premièrement توا deuxièmement présenter le tableau de coût d'achat sur un P matière première voir annexe 3. دونك نعطو الانكس 3 نتاع الكو داشا شنو فيه اول حاجه باش نحطو الكونتيتي اشتي ونحطو لي زيليمون لنا نكونو حافظينهم دونك لي زيليمون عندنا بري داشا بلس شارج d'approvisionnement charge d'approvisionnement ولا approvisionnement tout court اللي هما لي شارج indirect نزيدو كلمة شارج indirect d'approvisionnement. نلقاو الكو داشا بعد ما نلقاو الكو داشا نزيدو ستوك انيسيال باش نلقاو سو ام بي. دونك نمشيو نشوفو لي زاشا اللي عندي نتاع الفير ونتاع لينوكس نطلعو للفير ولينوكس. دونك احنا شرينا كيما كنا نحكيو 2500 كيلوغرام دينار و 800 والاخر شرينا 2000 كيلوغرام ب 2 دينار 100 باش نمشيو هذوما الزوز نقيدوهم في الكو داشا في التابلو اللي عندنا اللوتر. alors le coût d'achat donc عندنا كما قلنا 2500 donc نجم نكتب حتى من فوق les achats donc عندنا 2500 كيلوغرام ولا دو فير والإنوكس عندنا 2000 باش نخدمو بها هذه quantité achetée ديما نبدا بquantité achetée donc عندنا 2500 fois 1 دينار 800 لقيناها حتى قبيله حسبنا لقيناها 4500 هذا هو الأشعة الأول. الأشعة الثاني 2000 fois 2 دينار 100 موجودين عندنا دونك تعطينا 4200. Les charges indirectes d'approvisionnement ولنا نردو بالنا les charges indirectes quantité نمشي نشوف التابلو نتاع النومبر دي زونيتي دافر اللي كنا نخدمو فيه توا. دونك لي زور لي كونتيتي كيما قلنا هما النومبر دي زونيتي دافر هذا الكونتيتي سا ريبريزونت لا كونتيتي نتاع لي شارج انديريكت وهذا الكو يونيتير نتاعو. دونك لنا شنو باش ناخو برودوي الاول 450 خاطر خدمت 10 دينار داشا والبرودوي الثاني 420 والكو يونيتير 3 دينار 200 donc 405 420 450 420 donc نجيو لنا نقيدو 450 لنا نقيدو 420 نحطو كو يونيتير للزوز 3 دينار 200 ونضربهم في بعضهم باش نلقاو لو كو توتال. دونك كو توتال اللي هو يجينا 1440 شارج انديريكت نتاع الاول و 1344 شارج انديريكت نتاع الثاني. من بعد نكملو نحسبو الكو داشا دونك باش نهبطو الكونتيتي اللي شريناها 2500 من هوني و 2000 من غادي نجمع لي دو شارج 4500 و 1440 يعطيونا 5940 نقسموها على 2 دينار 2500 تعطينا 2,376 برودوي الاخر يعطينا 5544 كي نقسموه على 2000 تعطينا 2,772 هذايا الكو داشا
نتاع لي ماتير بروميير إينوكس وفير. مازلنا باش نزيدو ستوك إنيسيال باش نلقاو سي أم بي. نرجعو توا عندنا الستوك إنيسيال فوق، ها هو الستوك إنيسيال كنا نقراو فيه قبيله، هو هذا 600 و 500. Donc 600 kg valorisé à, donc هذيك المونطون، والأخرى 500 kg à 3,412. Donc باش نمشيو نقيدوهم الزوز. ستوك إنيسيال دوني باش نقلوهم. Donc عندنا 600 allez valoriser à 1252. نجم حتى لنا ما نحسبهاش كيف تيري باش فيها. والثانية 500 ستوك إنيسيال. donc كونيتير معناه ما حشيش بيه، لا هذا عندنا، هذا عندنا 3,412 نضربو في بعضهم يعطيونا 1706. bon نجمع توا الدو ليني الاخرانيين 2500 و 600 تعطينا 3100. التوتال نتاعك يعطيني هذه راه باش نثبت فيها مش باش نضرب بها. دونك نجمع الساعة ونقسم ونشوفها صحيحة ولا لا. دونك 7192 7192 وكي نقسمو سي فري نلقاوها 2 دينار 320. نمشيو نحسبو الأخرى توا 2500 لنا نهبطوها ديما ستوك إنيسيال يزيد، ومن هوني نلقاو 7250 وكي نقسمو نلقاو ال سي ام بي اللي هو 2 دينار 900. دونك هذوما اللي باش يحطو من بعد في الكونتيتي التابلو جديد. قال لي بريزونتي التابلو دو كو دو برودكسيون دو سي ام بي annexe 4. Alors, pour l'annexe 4, on va travailler avec la quantité produite. نذكروا quantité produite كما قلنا قبيلة عندنا 9200 درنا بها من قبيلة، موجودة عندنا دوني في l'exercice 9200 وعندنا 6202. هذه الكونتيتي اللي صنعناها، ونحطوا لي زيليمون. يلزمنا نبداو حافظين لي زيليمون باش نفهم الكو كومبلي. لازم نعرف كل كو شنو فيه. ماتيير بريمير كونسومي أنا عندي دو ماتيير، عندي الفير وعندنا لينوكس وعندنا حاجة أخرى اللي هي الفورنيتور. نرجع للإكزرسيس نقرا لنا. عندنا كونسوماسيون، عندنا الفير، عندنا لينوكس وعندنا الأوتر فورنيتور. هذيك زادا باش نقلها troisième charge autre fourniture. MOD main d'œuvre on a deux ateliers قلنا usinage وعندنا الاتelier الثاني اللي هو montage. exercice كيف les charges indirectes هما بيدهم usinage وmontage باش نلقاو لي شارج الكو دو برودكسيون اللي يزيدو معاه ستوك انيسيال. على البرودوي فيني مرة هذي باش نلقاو السيو. نرجعو توا نحسبو كونسوماسيون، كل برودوي قداه إلا كونسومي. احنا قلنا من قبيلة اللي برودوي الأول تي ان يتصنع من الفير، دونك لينوكس ماهيش باش نلقاوه مصنوع. باش نفوا لو ميتر نفوا ليكريزي. وبالنسبة للبرودوي الثاني تي دو باش يتصنع من لينوكس، دونك مش باش نلقاو فيها فير. دونك كل برودوي يتصنع من ماتير بريمير. إجا نحسبو توا كونسوماسيون، دايما الغلطة اللي غلطوها يجي هبط الكونتيتي برودويت يحطها في الكونسوماسيون. لا، راه لازم تشوف الكونتيتي برودويت هذيك قداه لا كونسومي، كونسوماسيون نتاعها قداه لا كونسومي دو فير. هذا كيفاش نلقاها؟ نمشي يعطيني هو الكونسوماسيون يونيتير، قال لي كل قطعة لازمها 0,300 كيلوغرام كما قلنا بار يونيتي، وهما كما تفهمنا 9000 يونيتي. دونك باش نضرب 0,300 باش نضربوها فوا 0,3 يا ربي باش نضربو 9000 فوا 0,3 تعطينا 2700، والاخرى 0,4 نضربها فوا 6000 تعطينا 2400. والكو يونيتير هو نتاع التابلو اللي قبله نتاع الكو
داشة اللي كنا نشوفو فيه توا. دونك باش نجيو لنا نقيدو 2700 ضربنا الكونسوماسيون في الكونتيتي، والاخرى ضربنا في الكونتيتي تعطينا 2400، ونهبط الكو يونيتير نتاعها. هذايا سي الفير. الفير نجي نحطو لنا في ستار لو، وهذايا سي لينوكس ب 2900 نجي نحطوه في ستار الثانية مقابل لينوكس. نضربوهم توا في بعضهم باش نلقاو الأولى 6246 والثانية نلقاوها 6960. هذوما الماتير بروميير. لي زوتر فورنيتور نرجعو نشوفو. لي زوتر فورنيتور شقال؟ قال 2 دينار فوالا بار يونيتي برودوي. برودوي الأول، برودوي الثاني 1 دينار 800. دونك نضربوهم في الكونتيتي برودوي 2 دينار 1 دينار 800. نجيو في الكونتيتي لنا 2 دينار ولنا 1 دينار 800. نهبط الكونتيتي 9000 fois 2 هذوكم 18000، والاخرى نهبط ال 6000 fois 1 دينار 800 تعطينا 10800. وي هذوما لي زوتر فورنيتور. باهي الام توا الماندوفر لوجيناج المونتاج هذول اللي احنا حسبناهم قبيله. وي حسبناهم في التابلو نتاع لي شارج انديريكت، حسبنا قد ايه من ساعه لازمين. دونك قلنا البرودوي الاول في الاتولي الاولى 3600 و 1500. دونك نجيو نقيدوهم. في البرودوي في الاتولي الثانيه 1350 و 1200. هذوما الكونتي، هذوما لي زور اللي لازمين ونجيو نقيدوهم لنا. معليش خلينا من الشارج انديريكت خاطر خدمنا كيف حتى كي نعاود نحسبهم باش نلقاهم هما نفسهم. دونك في الجيناج نجي نقيد 3600 والبرودوي الاخر 1500. في المونتاج عندنا 1350 كنا توا نشوفو فيها، والاخرى 1200. باهي كونيتير مش باش ناخذ نتاع الشارج انديريكت، هذاك من بعد باش ناخذ. احنا باش نهبطهم حتى لي شارج انديريكت هما نفسهم، خاطر في لي شارج انديريكت نخدم بالليزور لما في الاكزرسيسات نعاود نكتبهم. دونك اما في الشارج ديريكت نمشي ناخذ الكو يونيتير دو ماندوفر اللي هو هذا. قال لي الساعة متكلفة ب 2 دينار 100، ومن بعد نزيد عليهم لي شارج انديريكت. دونك 2 دينار 100 في لي دو اتوليي بور لي دو برودوي. دونك باش نقيدوهم الشريط الكل. Là, 2 dinars 100, le négatif, 2 dinars 100. On a bon par exemple. Ça nous donne 7560. Le signe 2835. Nous 3150 et 2520. Et donc, les charges directes. ضربنا les heures في الكونتيتي في الكو unité. قاعد عندي les heures les charges indirectes. les charges indirectes نطلع ناخذ التابلو تاع charge indirect. ديجا خديت الكونتيتي اللي هي les heures. فوالا دونك هوني عندنا 1 دينار والاخرى عندي 0.500. ستار الاول 1 دينار. دونك 1 دينار 1 دينار ولنا 0.500 0.500. دونك نقدر نستخدم نفس 3600 و 1500. مونتاج باش تجينا 675 et 600. فوالا وفي كل شيء نهبط توا الكونتيتي. ما نجمعش كونتيتي 9000 من هوني 6000 ونجمع الكل.
وكالكول في الكو دو برودكسيون الأول يعطينا 38 934 كي نقسموها تعطينا 4,326 والأخرى كي نجمعوها زادة تعطينا 25,530 كي نقسموها تجينا 4,255. دونك هذا الكو دو برودكسيون. مازال باش نزيدو ستوك انيسيال نتاع البرودوي فيني اللي هو عندنا زادا في التابلو نتاع لي شارج ديريكت. ترونتويت 916 لا متجينيش 916 غلط 616 38 616 كيف تجي ولا 916 916 916 أنا عندي غلطة صغيرة هذيا مكتوبة عندي 34 في غلط صحيح 916 باهي والكو يونيتير صحيح هكاكا نقسموها على 9000 84 باهي الأخرى صحيحة 25 نحسبو الثانية اللي غادي 25530 ونفيريفي باهي نقلو توا ستوك انيسيال عندنا في ليكزارسيس نرجعو نشوفو ليكزارسيس قد عندنا ستوك انيسيال بالكل في أول ستارت في التابلو فوالا هذايا ستوك au début de mois donc عندنا 2000 valorisé à 5066 ومنا معناش ستوك انيسيال نتاع الثاني دونك بالنسبة للثاني باش يهبطو نفسو خاطر معناش ستوك انيسيال تيري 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 نقيدو ستوك انيسيال نتاع هذا عندنا 2000 قال valorisé à 5066 066 ولا 56 66 donc نعاودو نقيدوها 066 5066 كونيتير مش لازم نحسبو نجمع توا 11000 نجمع 38 916 مع 5066 باهي شوف باش نتفاهمو في حاجة غلطة الغلطة مني أنا راهو هذا قلبتها أنا هذايا 6264 دونك هذيكا باش نرجعوها كيما كانت تولي 934 كانت صحيحة هذايا 934 وهذايا 436 فوالا جو فيان دو فيريفيي اللي صار لابسوس بالنسبة للمونطون الأولاني ونجمعو توا دونك هذه تعطينا 44000 44000 وتجينا 4 دينار كي نقسموها
تجينا كتزينة. باهي في الكيستيون اللي من بعد باش يقول لي يحسب لي مانيش باش نطلع باش نتنقلو. قال لي déterminer le stock final en quantité. هذا قبل كود رجع. déterminer le stock final en quantité vendu. Le stock final en quantité en valeur pour les matières fer et inox. Donc نعرف stock final اللي هو stock initial plus l'entrée qui est l'achat moins السورتي اللي هي الكونسوماسيون. وقال لي من بعد زادا déterminer les quantités vendues. باش نطلعو السي ستوك فينال. On va écrire ici. Question هي ستوك فينال. باش نطلعو شوية نشوفو كيستيونات. دونك مازالو دو كيستيون قبل الكود روفيان اللي هي كيستيون voilà, حنا وصلنا question 4. Déterminer le stock final en quantité et en valeur pour les matières fer et inox. Donc, باش نحسبو الساعة stock initial, stock final en quantité. بعد question الأخرى quantité vendue, les ventes. Ok, je نحسبو لنا. Donc, stock final. نلوجو على quantité égale stock initial plus entrée moins les sorties. نبداو بسي الفعل. égal stock initial نرجعو نثبتو. stock initial بالنسبة للفعل هو 600 plus l'achat اللي هي 2500 moins الكونسوماسيون اللي هي consommation حسبناها في التابلو عاد اللي هو شوف الكونسوماسيون كنا نحسبو فيها اللي هي هذه فوالا 2700. on a consommé 2700. بالنسبة للإينوكس on a consommé 2400. دونك هذوما لي سورتي نكتبهم من التابلو. كي جا عندي ماتير هذيك نصنع بها دو برودوي رانا جمعنا زادا معاهم نتاع البرودوي الثاني. هوروزمون اللي فما برودوي واحد يكونسومي من الماتير هذيك. دونك نرجعو قلنا دونك ستوك فينال كيما قلنا ستوك انيسيال قلنا 600 بلس لي زونطري اللي هي 2500 والسورتي قلنا 2700 تعطيني 400 unité ولا كيلوغرام فير. هذا بالنسبة للفير. شوفوا الإينوكس توا ستوك فينال إيجال كنا نشوفو في ستوك فينال قلنا معناش ستوك فينال زيرو بلس لا سامحني مش هذا زيرو برودوي فيني. هذا عندنا 500 بلس لي زاشا اللي هما 2000 moins consommation 2400 تعطينا 100 unités. donc عدلنا في ستوك 100 unités. en valeur تاع en valeur نعرف الانتربريز تكون سو ام بي. دونك باش نلقى الفالور نتاعهم نضرب الكونتيتي هذوما في السو ام بي. دونك ستوك فينال en valeur égale stock final en quantité fois SUMP. Alors pour le faire, donc on a 100 unités et SUMP. بيجيبوا من التابلو اللي كنا نخدمو فيه نتاع الكو دو برودكسيون نتاع الكو d'achat c'est pas le coût de production. الفير هو ب 2 دينار 320 والإينوكس ب 2 دينار 900. donc fois 2 دينار 320 ب 100 قطعة اللي قعدوا. donc 100 fois تعطينا
c'est 400 هي مش 100. Deuxième matière هي 200. Donc تعطينا 928 دينار. هذه الفالور نتاع ستوك فينال. بالنسبة للينوكس ب 100 قطعة اللي قعدوا 100 كما قلنا فوا 2,900 تعطينا 290 دينار. هذه الفالور دو ستوك فينال اللي هي عملنا ستوك فينال اون فالور اون كونتيتي وضربناهم فوا السي ام بي اللي خديناها من التابلو نتاع الكو داشا هذايا باش نلقاو ستوك فينال. باهي الكاستيون الاخرى قال لي مازالوا لي فونت اللي نعرفوها هي السورتي والسورتي كيف تحسب هي ستوك انيسيال بلس entrée moins stock final. ولنا l'entrée اللي هي تمثل بالنسبة للبرودوي فيني لا برودكسيون. alors بالنسبة للفير stock initial قلنا عندنا 0 plus الفير اللي خلينا نطلع الساعة. الفير هو 2000 عاد 2000 والبرودكسيون هي 9000 والstock final 1500. donc 2000 plus 9000 moins 1500. 2000 plus 9000 moins 1500. 2000 plus 9000 moins 1500. donc تعطينا هذايا 9500 هذه quantité vendue اللي باش نخدمو بها كود رجع. بالنسبة للنوكس عندنا ستوك انيسيال كنا نراو فيه 0 بلس 1800 بلس 600 برودكسيون موان ستوك فينال اللي هو 1800. 0 بلس 6000 موان 1800. 0 بلس 6000 موان 1800 تعطينا 4200 unité. هذه هي الكونتيتي فوندو اللي باش نخدم بها الكو دو ريفيان والريزولتا اناليتيك. donc les quantités vendues هذوما. On va après les questions 5. C'est la question 6. Présenter le tableau de coût de revient et résultats, sachant que l'entreprise supporte des charges de distribution de 200 millim par unité vendue, اللي هما des charges directes باش نزيدوهم 200 millim par unité. ونمشيو للتابلو نتاع le coût de revient. Voilà le dernier tableau. tableau de coût de revient et résultat. أول حاجة باش نحط quantité باش نخدم بيها اللي هي الكونتيتي vendue اللي كنا توا نحسبوا فيهم. donc لقينا 9500 de T1 ولقينا 4200 de T2. هذه الكونتيتي fabriquée et vendue. donc شنو نلقى coût de revient c'est le coût de production des unités vendues. هذيك علاش كبدلت الكونتيتي انا توا. وباش نزيدو معاها لا ديستريبيسيون donc les charges de distribution. نلقاو coût de revient نحيو منه chiffre d'affaires CA. chiffre d'affaires CA باش نلقاو الريزولتا اناليتيك. alors donc الكونتيتي 9500 باش نحطوها. distribution قال لي 0,200 مليم donc 4200 زاد البرودوي الثاني ça donne 9500 fois 4 38000. 4200
تعطينا 17 871. بعد في الديستريبيوشن قال لي 200 فرانك 0200. pour la même quantité par unité. Donc on a 4200 unités ou 9500 unités. Donc 9500 fois 0200, Tatina 1900. 4200, Tatina 2100. 4200, 840. 840, nous avons le coût de revient. Un coût, c'est un ensemble de charges. Donc, les deux charges, il y a le coût de production ou de distribution. Donc, Tatina 39 900 qui n'a 4,2. Ici, ça donne 18 741 711 4,455 moins le chiffre d'affaires, il y a quantité fois le prix de vente. Finage, on chauffe le prix de vente, raté un prix de vente. On chauffe les ventes, il y a un des tableaux. Les ventes, voilà les ventes. Donc à 5 dinars 200 et à 6 dinars. Donc les ventes, il y a le prix de vente de la 8 chiffres d'affaires. Donc on a 5 dinars 200 ou on a 6 dinars. Donc 25 200 et 49 400. Donc, le résultat analytique, je n'attrape 49 400 moins 9500 et moins sur 9500. C'est un dinar par unité, le résultat unité. 4200, on attrape 25 moins 18, 6489, maximum à la 4200, un dinar, 5,45. Taux de rentabilité, le résultat unitaire par rapport au prix de vente, dinar, à 5 dinars 200. Donc 1 sur 5,200 fois 100, 19, 23%. Et pour l'autre, je n'ai 1 dinar 545 sur 6 dinars, 19, 25,75%. Comme là, la question maintenue sur le secteur, donc je compare les deux produits. Alors, le produit T2 est plus rentable que le produit inox et plus rentable que T1, pardon. Le taux est les plus élevés. Voilà, هذه كمان الكو كومبلي كتينا شوية اليوم. ان شاء الله مازال لنا الحاجات مازالوا ان شاء الله نقراوهم لي سيونس الجايين ونتقابلوا ان شاء الله المره الجايه وان شاء الله بون شانس للي باش نعديو بيانتو. يعطيكم الصحه اي بون نوي.